لو سألتك دلوقتي ايه اطول سورة في القرآن هتقولي سورة البقرة. طب عمرك سألت نفسك هي ليه اصلا اسمها سورة البقرة؟ هقولك القصة ابتدت لما كان في واحد من بني اسرائيل كان غني جدا، والراجل ده ما كانش عنده اهل يورثوه ولا اولاد لانه ما كانش بيخلف، ما كانش عنده غير ابن اخ واحد هو يعتبر الوريث الشرعي لكل الثروة دي. ابتدى ابن اخوه يقول يا رب خد عمي عشان اورث كل الثروة دي، بس للأسف ربنا ما استجابش دعاه، والراجل فضل عايش وصحته كويسة ومفيش اي مشكلة. فقرر ابن اخوه ان هو يستعجل موته ويروح له بالليل ويقتل عمه. ومش بس كده، ده بعد ما قتله خد الجثمان بتاعه ورماه عند واحد من بني اسرائيل ما يعرفهوش. قال يعني الراجل ده هو اللي عملها. طب بالعقل كده حتى لو هو اللي عملها الراجل ده هيحطها قدام بيته؟ المهم الناس صحت من النوم ولقت الراجل ده مقتول ومرمي قدام بيت واحد من بني اسرائيل. وظهر ابن اخوه وقعد يندب ويصرخ ويقول انا لازم اخد حق ابن عمي، يعني زي ما بيقولوا كده يقتل القتيل ويمشي في جنازته. وكمان شهد على الراجل المظلوم اللي عمره ولا شافه ولا شاف عمه، واعترف ان كان بينه وبين عمه خلاف. فابتدت التهمة تثبت على الراجل اللي لقوا عنده جثة، والناس قالت يبقى انت اللي عملتها. طبعا الراجل المظلوم اللي من بني اسرائيل ده ليه اهل، فابتدت اهله تدافع عنه، فابتدت برضو الناس اللي واقفة مع ابن اخو الراجل اللي اتقتل ده يدافعوا عنه برضو. فابتدى يحصل خلاف كبير في المدينة، خناقة كبيرة جدا. ساعتها قال الحكماء في المدينة انتوا ازاي بتتخانقوا كده؟ ازاي بتتخانقوا وفيكم نبي الله، نبي الله موسى عليه السلام؟ وراح الحكماء ساعتها لنبي الله موسى عليه السلام وقالوا له يا نبي الله، مش انت نبي؟ احنا كل اللي محتاجينه انك تقول لنا مين القاتل الحقيقي. فدعا نبي الله موسى عليه السلام ربه انه يوحيله او يقوله او يكلمه مين القاتل الحقيقي. وجات الأوامر من ربنا سبحانه وتعالى لنبي الله موسى إن هو يقول لهم إن هم يروحوا يذبحوا بقرة. فراح سيدنا موسى عليه السلام للقوم يقول لهم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. فقالوا أتتخذنا هزوا؟ انت بتتريق علينا؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ بقرة ايه اللي نذبحها؟ احنا كل اللي طلبناه منك انك تقول لنا مين الفاعل الحقيقي، تقول لنا بقرة؟ رد عليهم سيدنا موسى عليه السلام وقال لهم اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين. دي اوامر ربنا وفعلا دي الحاجة اللي ربنا اوحالي ان اقولها لكم. فقالوا لسيدنا موسى ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي. يا ترى البقرة دي عاملة ازاي؟ رجع سيدنا موسى يسأل ربنا سبحانه وتعالى، فربنا سبحانه وتعالى قال له ان البقرة دي لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، يعني البقرة دي لا عجوزة ولا عجل صغير، لا شابة. يرجعوا لسيدنا موسى تاني ويقولوا له ادعوا لنا ربك يبين لنا ما لونها، عايزين لونها كمان. سيدنا موسى راح لربنا برضه وسأله وربنا جاوبه إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. فده معناه إن البقرة دي من كتر ما هي صفراء وفاقع لونها كأنك بتشوف لون الشمس في جلدها، فتخيلوا شكلها عامل إزاي، جميلة جدا طبعا. طب خلاص يعني بقرة شابة ولونها أصفر فاقع لونها تسر الناظرين، يعني بقت باينة خلاص؟ برضو لا، رجعوا تاني لسيدنا موسى يقولوا له لا، إن البقرة تشابه علينا، احنا عايزين معلومات أكتر بعد كل الوصف ده. فزي ما بيصعبوها على نفسهم ربنا سبحانه وتعالى راح مصعبها عليهم. فابتدى ربنا سبحانه وتعالى يقول لهم إنها بقرة لا ذلول. يعني إيه لا ذلول؟ يعني ما بتستخدمش في الحرث بتاع الأرض. لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث، مسلمة لا شية فيها، يعني ولا بيربطوها في ساقية ولا بيستخدموها في السقاية. مسلمة لا شية فيها يعني ما فيهاش أي عيب. طبعا هيلاقوها فين دي؟ تكون شابة وفاقع لونها تسر الناظرين، والناس مش بتستخدمها لا في الحراسة ولا في السقاية ولا فيها أي نوع من أنواع العيوب. دوروا بقى. هتقول بقى طب يا ترى لقوا البقرة دي فين؟
هقولك في سير بني إسرائيل ظهر قصة والله أعلم بصحتها، وكتير جدا من الناس بتقول إن فعلا ممكن القصة دي تكون حصلت. بيقولوا إن كان في راجل صالح جدا متزوج من امرأة صالحة جدا، وكان عندهم طفل صغير. الراجل ده كان فقير، فلما مات ساب مراته وابنها الغلام البسيط. ولما كبر الغلام ده الأم قالت له إن أبوك سايب لك في البستان الفلاني بقرة، والبقرة دي لما أبوك مات كانت صغيرة، فأكيد دلوقتي كبرت. وفعلا لما كبر الغلام ده وأمه قالت له كده وراح البستان الفلاني ده، لقى فعلا البقرة دي موجودة. والغريب ان البقرة دي ما كانش حد ابدا بيقدر يجي جنبها، كل ما حد كان بيحاول يجي جنبها تقريبا كانت بتنطحه، وما كانتش بتخلي حد ابدا يجي جنبها. وكانت شابة وما فيهاش اي عيب، وكانت صفراء فاقع لونها تسر الناظرين زي ما ربنا ذكرها في القرآن بالظبط. واول ما شافت الشاب اللي كان غلام صغير ده ابتدت انها تجيله وتسمع كلامه وتخليه يقودها او يمشيها يمين او شمال. فسبحان الله، وكأنها عارفة ان هو ده المالك بتاعها الاصلي. ساعتها امه قالت له ما تبيعهاش باكتر من 8 دنانير. والشاب ده كان بار جدا بامه، فلما راح السوق ربنا سبحانه وتعالى بعت له ملك علشان يختبره. فقال له الملك ده تبيع لي البقرة دي ب10 دنانير بس ما تقولش لأمك. راح قال له لا، لازم استشير امي الاول. وراح قال لامه حصل كذا كذا، ابيعها؟ قالت له ماشي. رجع تاني للسوق، جاله نفس الشخص قال له طالما امك وافقت ايه رأيك تبيعها ب12 دينار من الذهب؟ قال له لا، استأذن امي الاول. وفعلا رجع واستأذن امه. ساعتها امه حست ان الموضوع ممكن يكون اختبار من ربنا سبحانه وتعالى، وقالت لابنها روح ولو لقيت الراجل ده اسأله قول له انت عايزني ابيعها بكام. ففعلا لما رجع للراجل ده، الراجل ده عرفه ان هو كان امتحان من الله سبحانه وتعالى، وان ربنا بيأمرك انك ما تبيعش البقرة دي الا بوزنها ذهب. وهتعرفوا انا ليه قلت لكم القصة دي. فلو رجعنا بقى لسورة البقرة في القرآن هنلاقي ان بعد ما سيدنا موسى قال لهم كل اوصافها، فهم فعلا قالوا له الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. طب ليه ربنا سبحانه وتعالى ذكر لنا وما كادوا يفعلون؟ هقولك. شايفين القصة اللي انا لسه حكيها لكم دي بتاعت البقرة والغلام ووزنها ذهب؟ فطبعا لما لقوا البقرة دي وعرفوا ان هي عند الشاب ده، ولما قالوا له تبيعها بكام فقال لهم بوزنها ذهب، فطبعا هم قالوا له ده كتير جدا. تخيلوا بقرة وزنها ذهب، فطبعا هيبقى ثروة كبيرة. فعشان ذكر لنا القرآن ان هم ترددوا وما كادوا يفعلون بسبب تمنها الكبير جدا. وفعلا ذكر لنا القرآن ان هم فعلا ذبحوا البقرة دي. ساعتها سيدنا موسى قال لهم ان الله يأمركم ان انتوا تضربوا الميت ده بجزء من جسم البقرة دي او بعظام البقرة دي. وفعلا في مشهد عظيم جدا يجيبوا جزء من البقرة ويضربوا الميت بيها شوية كده، وفجأة ربنا يحيي بقدرة الله سبحانه وتعالى الميت ده، ويبدأ ان هو يتكلم مع الناس قدام مسمع كل بني إسرائيل، ويبدأوا يقولوا له مين اللي قتلك؟ فيشاور على ابن اخوه ويقول لهم هذا هو من قتلني. سبحان الله. يعني شوف ربنا سبحانه وتعالى ادى لبني اسرائيل ايات كتير جدا، شق ليهم البحر وكمان احيا لهم الموتى قدام عينيهم. وهنا العلماء اختلفوا الاتنين، منهم اللي قال ان الله بعد ما احيا الراجل ده اماته تاني، ومنهم اللي قال ان الراجل ده فضل عايش مع بني اسرائيل شوية وبعد كده مات موتة ربنا. فسبحان الله، سورة البقرة مليانة اسرار، ومن اسرار سورة البقرة هي قصة البقرة نفسها. واكتر حاجة تخلينا نستفاد من سورة البقرة ان ربنا سبحانه وتعالى قادر على كل شيء. وبس كده حبايبي، يا رب تكونوا استفدتوا بفيديو النهارده بقصه البقره. ولو عايزيني ان شاء الله في رمضان اكمل لكم اللي هي السلسله بتاعه قصص القران دي، اكتبوا لي تحت في الكومنتس. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك على الفيديو ده، ولو لسه اول مره بتشوفوني ما تنسوش تعملوا سبسكرايب في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان تشوفوا فيديوهاتي اول باول، وتعملوا شير لاصحابكم علشان يستفادوا هم كمان. واشوفكم ان شاء الله في فيديوهات تانية. السلام عليكم.